يا هلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست ملفات طبيب المقدم من السعودي الألماني الصحية. في رمضان ينقلب نومنا دايم، السحور، كيف ننام، المسلسلات تدخل في الخط، القهوة بعد التراويح. هذه اللخبطة اللي تصير والتحول الكبير في نومنا، نجري بسرعة عشان نلحق دوامنا الصباح، وخاصة أنه رمضان هذا السنة في دوامات وأيضا اختبارات. كيف نعمل هذه الموازنة؟ كيف نحاول نحافظ على نوم جيد ونوم أو جودة نوم عالية؟ دايما نوصل لمرحلة الشخير اللي نضحك عليه أحيانا، ولكن ننسب هذا التعب إلى السهر اللي فعلا في رمضان يعني يصير شوية فعليا في الجسم يستغيث من حكاية النوم. خلينا نتطرق لهذا الموضوع مع ضيفنا اليوم الدكتور عبد العزيز الضفيري، أخصائي أول طب باطنة. نقول أهلا وسهلا فيك حياك الله ورمضان كريم. أختي، رمضان كريم يا علينا أهلا وعليك إن وسهلا شاء فيك. الله. طيب، الشخير دائما يمكن يكون موضع للسخرية أو الضحك ونمزح مع بعض إنه فلان من الناس يشخر، ولكن هل هذه علامة خطر ولا لا؟ طبعًا الشخير من علامات انقطاع النفس، سواء انقطاع النفس يكون كامل أو نسبي. انقطاع النفس دائمًا يؤدي إلى نقص الأكسجين تقريبًا أقل من 4%، عادةً تحصل 10 مرات خلال ساعة واحدة. فنقص الأكسجين هذا يؤدي إلى مضاعفات، يؤدي إلى زيادة هرمونات التوتر، وبذلك الجسم بدال ما يكون مرتاح يكون هو فعليًا في شكل من أشكال الجهد البدني الكبير، اللي المفروض الهرمونات هذه تكون نازلة، ولكن بسبب الشخير، بسبب نقص الأكسجين ترتفع عندنا الهرمونات هذه. نعم. دايما دكتور، ما نعرف إنه نحن نشخر، لازم أحد يقول لنا أو نسمع من أحد إنه أنت تشخر. على طول أول شيء نقوله عشان أنا تعبان، عشان أنا كنت سهران، ما أخذت كفايتي في النوم. هذه أول ذريعة نقولها. بس هل هذا عرض يدل على يخليني أفكر شوية أروح للدكتور ولا لا؟ يعني هذه ممكن تكون بس دلالة بسيطة أو أستنى كذا أحد يقول لي. صحيح، الشخير هو من الأعراض، أوكي، نعم. الشخير من الأعراض، ولكن انقطاع التنفس هو الأخطر. إمم. الشخير هو يعني انقطاع نسبي وليس انقطاع تام في التنفس، لذلك نزول الأكسجين في الشخير يكون عادةً مؤقت بعدين يرجع، ولكن المشكلة هنا يعني أنت في وقت راحة، في وقت أنت لازم ترتاح فيه، الجسم قاعد ترجع وتصلح نفسها من جديد، ولكن للأسف هرمونات التوتر مثل الكورتيزول والأدرينالين قاعد تطلع بكميات كبيرة، وأنت في مرحلة نوم المفروض ما تكون موجودة. ولكن الشخير وانقطاع التنفس يعني دلالة مهمة على انقطاع التنفس. طبعًا هو في انقطاع كامل وفي انقطاع نسبي، ولكن الشخير هو أحد الأعراض وليس العرض كامل. عندنا الشخص إذا كان جالس الصباح أو فترة الظهر بالدوام، الساعة 12:00 13:00 يلقى نفسه لازم ينام، تعبان، مرهق بشكل كبير. فهذه أكبر دلائل على أن الشخص عنده انقطاع تنفس. أذكر واحد من المرضى المراجعين عندي جاني ونفس المشكلة، يقول الساعة 2:00 3:00 يعني بعد صلاة العصر أنا استحالة أكون واقف، أنا لازم أنام، يعني ما أقدر أسوق السيارة، أخاف أنام، أخاف أسوي حادث. ف فهي مشكلة كبيرة ولازم تحتاج تشخيص، يعني إحنا ما ودنا نوصل للمرحلة المتأخرة اللي وصل لها هذا الشخص، إنه ما يقدر يسوق سيارة، ولكن إحنا ممكن يعني نتعامل مع المرض في طرق كثيرة، ولكن زي ما يقولون نصف العلاج التشخيص، فلازم ناخذ التشخيص المناسب بالطريقة المناسبة بالأدوات المناسبة. طيب، خلّينا يعني أختصر الجملة. يعني نقول إنه انقطاع النفس من دلالاته الشخير، وليس كل شخير هو انقطاع نفس. تقريبًا نعم صحيح. طيب، أنا أيضًا إيش هو العلامات؟ أنا متى أروح للدكتور؟ إذا أنا بس باشخّر والّا لازم تكون في علامات مصاحبة تانية أو red flags يقولوا، أو علامات حمرا إمم. إنه تخلّيني أروح للدكتور؟ طيب في term إحنا في الmedicine نستخدمه إنجليزي هو يسمونه excessive daytime sleep. إيش معناته هذا؟ معناته يعني يقول أنا أجلس من النوم ولا كأني نمت، أنا مرهق، وأظل طول اليوم مرهق، أروح للدوام مرهق، يقول حتى صار مهام عملي في الدوام اللي قبل كنت أنجزها بسهولة، الآن صعب حيل إني أنجزها، أتأخر في إنجاز مهام عملي، يعني يقول أنا صار لي في الدوام 5 10 سنين كل الأمور عندي سهلة،
ولكن فجأة أشوف الناس الجدد اللي يدخلون في مجال عملي قاعد يأدون بشكل أسرع من عندي، ومع أنها حاجات سهلة كنت قبل أسويها صح. بس الحين صارت عندي مشاكل، وعلى طول اليوم أكون مرهق، على طول اليوم كنت تعبان. هذه من أكبر العلامات اللي تكون موجودة. طبعا يكون واحد متوتر في الصباح، هذه من علامات. يعني تخيل يشوفي صورة شخص ما نام الليل كله، كيف يكون؟ راح يكون بطيء، متأخر، حاد الطباع شويتين، بطيء في تعامله. ما في تركيز. بالضبط ما في بالضبط تركيز. بالضبط. هذه العلامات خلينا نقول لما أكون ماني نايم كويس، أو حتى أنا بفكر في أشياء ثانية، أتوجه للطبيب متى؟ لما تلاحظ أن الأعراض هذه قامت تأثر على حياتك الشخصية، حياتك الاجتماعية، وحياتك العملية. لما تشوف أن هذه الأشياء وصلت للمرحلة هذه، مو غلط أنك تروح للطبيب، تجلس معه وتاخذون حوار كامل، بحيث أن التشخيص يكون في بدايته. لأن إذا عرفناه من بدايته في طرق علاجية كثيرة نقدر نتعامل معها. مو ضروري تكون طرق جراحية أو طرق عن طريق التنفس اللي هو معروف سيباب. مو بالضرورة، في طرق كثيرة، خاصة إذا أخذنا الموضوع من بدايته. أوكي. وضروري ناخذ الموضوع من بدايته. طيب أنا كفرد أو شخص أنا ما أعرف إنه عندي هذه المشاكل، شايف الأعراض بس بقول تسارع الحياة، التطور، والله أنا أقعد قدام الشاشة، يعني أحط لنفسي أعذار كثير. صحيح. بس ما أروح للدكتور، ماني رايح للتشخيص. ولازم أحد يكون معايا، يعني دائما الشريك هو اللي ينبه، ولا أنا ممكن أنتبه لنفسي بس مع هذه الأعراض؟ طبعا شوفي، في حاجة ضرورية، التعب والتوتر موجود في حياة كل إنسان. أكيد. في حياتنا الاجتماعية دائما موجودة، وعشان لا يفسر إن كل تعب وكل توتر هو انقطاع التنفس أثناء النوم. ولكن في علامات واضحة إذا ظهرت عندنا، يعني احتمالية كبيرة أن الشخص مصاب في انقطاع التنفس أثناء النوم. واحد، إذا كان شخير عالي، أوكي، شريكي يلاحظ عليه. 2، إذا شريكي يلاحظ عليه يقول النفس معاه ينقطع 15 ثواني، أكثر من 10 ثواني، بعدين يجي شهيق كبير، زي واحد مثل كان في البحر غرقان وطلع ياخذ نفس على السطح، كيف ياخذ النفس بقوة، يقول نفسه. الحاجة الثانية ممكن يلاحظون عليه إنه تعرق شديد أثناء النوم، يقعد من النوم يتعرق، أو يصاحبها ضرب خفقان قلب. طبعا خفقان القلب أو إن الشخص يقعد من النوم بدون سبب أثناء الليل، هذه من علامات انقطاع التنفس أثناء النوم. هذه العلامات اللي نلاحظها أثناء الليل، لكن النتائج حقتها هي اللي حاجات اللي نلاحظها بشكل أكبر على حياة الشخص، مثل زي ما تكلمنا. الكسل والتعب وعدم التركيز وهذه بالضبط. الأشياء. طيب نحن يعني خلينا نقول رمضان، يعني بما أننا في هذا الشهر مع السهر ومع الأكل بالليل، والله يعني حتى النشاط يختلف في رمضان عن الأشهر الأخرى. هل يؤثر ولا لا؟ طبعا احنا حياتنا في رمضان مختلفة عن الأشهر الثانية. ينقلب باليوم. بالضبط. تصير السهر عادة، يعني تلقين الناس كلهم صاحيين الساعة 2 الليل. شوفي، عشان نجاوب على هالسؤال لازم نفهم إيش النوم الطبيعي. طيب، بشكل مبسط، النوم الطبيعي يمر في 4 مراحل رئيسية. أهم مرحلة عندنا اللي الجسم يحتاج، اللي الجسم فيه يرمم نفسه، جهاز المناعة يرجع من جديد، الخلايا تتصلح، هي المرحلة الثالثة. هذا لا يعني المراحل الأخرى غير مهمة، لا مهمة، ولكن فيها المرحلة هذه بالذات يحصل أن الجسم يستعد لبكرة، يستعيد نشاطه فيها المرحلة هذه. المرحلة الثالثة اللي هي النوم العميق. بالضبط، يسمونه slow wave. أوكي، slow wave sleep هو المرحلة الثالثة. عادة في 8 ساعات. السلو ويف تكون ساعة إلى ساعتين من قدر النوم كامل، إذا افترضنا 8 ساعات. عشان نوصل للمرحلة هذه عندنا هرمونين رئيسيين يكونوا موجودين، واحد ميلاتونين والثاني هرمون النمو. هرمون الميلاتونين يفرز أثناء الليل، يفرز بشكل كافي بحيث يسمح للدماغ أنه يدخل المرحلة الثالثة. هو يفرز في النهار، لكن إفرازاته جدا بسيطة وقليلة، ما فيها، لا تعتبر. لكن في أثناء الليل الميلاتونين يفرز بكميات كبيرة بحيث أنه يساعد الشخص أنه يدخل المرحلة الثالثة ويبقى في المرحلة الثالثة. الميلاتونين زي ما قلنا أثناء الليل. والحاجة الثانية والضرورية انقطاع النور عن العين.
أن بس النور يوصل للشبكية، وخاصة النور الأزرق اللي موجود في الأجهزة الإلكترونية، إذا وصل للعين يعمل سبريس، يقلل نسبة الميلاتونين في المخ. فعندنا هذا الشيء يعني الميلاتونين حاجة رئيسية يدخل في المرحلة الثالثة. ولكن للأسف يعني في رمضان نكون سهرانين، ننام يعني نصلي الفجر وننام عشان نلحق على الدوام. للأسف مو هذا الوقت المناسب للميلاتونين، فعندنا مشكلة كبيرة في الدخول المرحلة الثالثة في رمضان نفسه. عندنا الهرمون الثاني اللي هو هرمون النمو، يفرز بكميات كبيرة أثناء النوم، ولازم تكون نايم في الليل بعد. يعني حاجتين رئيسيتين لازم تكون موجودة، نايم ونايم في الليل. هرمون النمو طبعًا من ما يعرف هرمون النمو، مسؤول عن العظام، مسؤول عن العضلات، مسؤول عن النمو بشكل كامل. لذلك الأطفال لا ينصح بتاتًا إنهم يسهرون، لأن السبب هرمون النمو. فنرجع لرمضان، نرجع للساعة 2:00 بالليل 3:00 بالليل قبل السحور، الناس تتسحر، تصلي الفجر وتنام. هذا مو وقت هرمون النمو، مو وقت هرمون الميلاتونين. أنت خسرت جزء كبير من النوم الجيد. يعني أنت ما تحتاج يصير عندك انقطاع النفس أثناء النوم، أنت جبتها لنفسك. فما يحتاج نقص أكسجين عشان ترتفع الهرمونات عندك. نعم. يعني السهر مشكلة كبيرة يعني. يعني مأثر بطريقة ما مأثر عليه الموضوع. تأثير كبير، الميلاتونين تأثيره كبير على نعم. المرحلة الثالثة في النوم. طيب، هذا يخلّينا ندخل في سؤال آخر دكتور. دايمًا نحن من عاداتنا يمكن هي للأسف سيئة، ولكن رمضان يختلف العادات، نصير في شراهة وهجوم على الإفطار أو حتى يعني على السحور، لأنه الولائم تصير كثيرة. أوكي. هذا له علاقة بالسمنة، السمنة لها علاقة بطريقةٍ ما في انقطاع النفس والّا أو تأثّر؟ أولًا السمنة هو نمط حياة. السمنة لا يعتمد على وجبة واحدة أو وجبتين، السمنة هو نمط حياة. تلقين الشخص ياكل وجبات غير صحية على المدى الزمني الطويل، هذا قاعد يسوي ترسبات دهنية في أماكن كثيرة، وأماكن صعب إن الدهون هذه تطلع وتتكسر من الجسم. فهو السمنة نمط حياة. علاقة السمنة في انقطاع النفس هي علاقة طردية، يعني كل ما زاد الشخص في سمنته كل ما صار أكثر عرضة لانقطاع لانقطاع النفس النفس. أثناء النوم. عادةً هم يحطون كتلة الجسم إذا كان أعلى من 35. إذا كانت كتلة الجسم أعلى من 35، نعم هو يعتبر من الأخطار المؤدية إلى انقطاع النفس أثناء النوم. ولكن هذا لا يعني أن السمنة العادية اللي تكون على 30 أو 29 ليست من الأسباب، هي من الأسباب. ولكن كل ما زاد كتلة الجسم كل ما زادت احتمالية إصابته. عندنا الحاجة الثانية للسمنة الوسطية، عندنا عرض العنق إذا كان 40 سنتي، خاصة إذا كان قصير وعريض، فهذا الشخص يكون أكثر عرضة. طبعا عندنا السكر، عندنا العمر إذا كان أكثر من 50 سنة، الذكور أكثر من الإناث، يعني الذكور يعني 2 إلى 1، يعني لكل شخصين مصاب من الذكور توجد امرأة مصابة. فهو عند الرجال أكثر. ولكن كل ما زادت الأعراض أو الأمراض المزمنة زادت احتمالية إصابة الشخص في انقطاع التنفس الثاني. أنا صار عندي والله التعب هذا، والله نبهني سواء الشريك أو أهلي إنه أنا عندي شخير، باقوم تعبانة ورُحت وشُخِّصت. كيف حتكون المراحل؟ كيف من يوم ما أبدأ، لأنه أسمع إنه يصير في مبيت في المستشفى، في صحيح. أجهزة، في بيانات مثلًا تؤخذ، كيف تكون الطريقة؟ صحيح، بطريقة التشخيص لازم ناخذها بطريقة شاملة. طيب، يعني عندك ارتجاع المعدة من أسباب إن الشخص يشخر، لأن يسبب التهابات في البلعوم. فنعالج المشكلة هذه. لازم ناخذ يعني صورة كاملة عن المراجع والمريض قبل لا نقول إن هذا شخص عنده انقطاع انقطاع، نعم. بالضبط. نعم. يعني الأدوات اللي نستخدمها، في عندنا أداة اللي هي قياس عامل الرئة. يجي المريض ينفخ في أنبوبة، يتبع إرشادات الشخص المقدم للأداة هذه. بعد ما يسوي التقييم هذا راح يعطينا سعة الرئة، راح يعطينا إذا في تضيق في الشعبة الهوائية، يقيس لنا الشهيق والزفير، وعن طريقه يبين لنا إذا كان في انسداد داخلي أو خارجي. طبعا هي الأفضل تكون أثناء النوم، ولكن إذا كان الانسداد كبير كفاية ممكن يطلع معنا في هذه الأداة.
الحاجة الثانية اللي ذكرتيها أن الشخص يكون جالس في المستشفى، هو عادة تكون غرفة فندقية، غرفة زي أي غرفة فندق. طيب تجيب جوالك، تجيب أي حاجة تستمتع فيها، ولكن يجي الساعة 9 الساعة 10 الليل يقول لك يلا الحين استعد للنوم. طبعا الشخص يكون موصل فيه وايرات وأجهزة تكون عن طريق الأنف، في حزام يلبسه، وفيه على إصبعه يكون قياس للأكسجين. طبعا كل هذه الأشياء راح تعطينا معلومات كثيرة عن الشخص هذا أثناء النوم. طبعا تكون في كاميرا مسجلة للشخص وهو نايم، حركاته، هل في شخير، هل في قفزات للصدر اللي هو يعبر عن خفقان القلب ممكن. كل هذا راح تعطينا معلومات. بعد ما ناخذ المعلومات هذه، طبعا هي ليلة واحدة، ليلة عادية جدا، لكن يعني الويرات ممكن تكون شوية مزعجة أو بالضبط مقيدة بالضبط. للمريض فقط. في جهاز للقياس في البيت، ولكنه ما هو الجهاز الأفضل. الجهاز الأفضل اللي يستخدم في المستشفيات. الجهاز اللي في البيت نعم يشخص، ولكن معلوماته قد لا تكون دقيقة بشكل ما هو كافي. دقيق للقراءة. بالضبط، يعني ما راح يعطينا معلومات كافية عن يعني حجم انقطاع التنفس، عن نقص الأكسجين، أمور كثيرة يعني ناقصة فيها. ما هي خطوات العلاج إذا شخص خلاص؟ هل فيها أجهزة؟ هل فيها فقط أدوية؟ كيف يكون العلاج؟ وهل كمان العمر له دور في الموضوع ولا لا؟ نعم صحيح. شوفي، حنا لما ناخذ المراجع عندنا نقيس أمور كثير. نقيس أول شيء هل هو الشخص يقدر يعتني بنفسه؟ هل هو شخص يقدر يتبع الإجراءات العلاجية اللي نعطيه إياه؟ نشوف وضعه الصحي، وضعه المادي والاجتماعي، بعدين نقرر الخطة العلاجية. الخطة العلاجية في مراحلها الأولى تكون سهلة. يعني إذا كان شخص مصاب بالسمنة نقول له يعني نزل لا وزن. حمية ونزل وزنك. هذا عامل رئيسي إن تخف معك الأعراض. هذا مدخن. واحد. مدخن برضه. إذا كان ما هو ملتزم بأدوية الصدر، إذا كان ما هو ملتزم في أدوية الارتجاع، هذه كلها عوامل كثيرة تأثر على نومه وانقطاع النفس في أثناء النوم. فهذه من الأشياء اللي ممكن نقدر نسويها له. هذا واحد. اثنين، في بعض الناس يقول لك أنا إذا نمت على ظهري، أو حنا نشوفه يعني بخلال يعني يجينا هنا ونسوي له التقييم. إذا كان يجيه الشخير فقط وهو نايم على ظهره، نقول له خلاص نام على جنبك اليمين أو جنبك اليسار. ممكن نعطيه أدوات يحطها بفراش بحيث إنه ينام على جنبه اليمين وما يتقلب يعني خلال تجبره النوم. على هذه بالضبط. الوضعية من النوم. بالضبط، عشان ما يرجع ينام على ظهره. نعم. بعدين نروح للمرحلة الثالثة اللي هو مرحلة ممكن نستخدم الأجهزة اللي هو يعرف بالسيباب. سيباب فكرته بسيطة. سيباب هو يعطيك الأكسجين، يعطيك الضغط داخل الفم، لأنه هو عمليا أن مشكلة انقطاع النفس أثناء النوم هو ارتخاء في عضلات البلعوم، فتسبب عندنا انسداد، حتى لو كان انسداد كامل أو انسداد نسبي. فلما نعطيها السيباب، السيباب يولد ضغط داخل الفم، فيخلي المنطقة هذه مفتوحة، فالشخص يقدر يتنفس وما يحصل معه اختناق ولا ينزل معه الأكسجين. هذه من الأشياء اللي ممكن نقدر نستخدمها. إذا قال لك الشخص أنا والله ما أقدر أستخدم السيباب، ماني مرتاح له، أو أنا سفراتي كثيرة، أروح للبر كثير، أو يعني أسلوب حياتي لا بالضبط يتناسب معه. أسلوب حياته مختلف تماما، فنقول له لا، هنا ممكن في أشياء ثانية غير السيباب، لأن مستحيل إنك تشيل السيباب معك. فنقول له يعني ممكن تستخدم قطع بلاستيكية ممكن تضاف داخل الفم، بحيث أن العضلات تمنع دخول العضلات هذه على مجرى التنفس أثناء النوم، أو أن الفك السفلي نفسه ممكن يتقدم شوية على أساس يعطي مساحة أكبر لما يتنفس يعني خلال النوم. كيف يتقدم الفك؟ عملية جراحية أو شيء؟ لا، في عملية جراحية وفي بلاستيكية توضع من داخل، بحيث أن لما ينام الفك نفسه يروح على برا شوية وينزل تحت شوية. حتى المساحة البسيطة هذه بتفرق معنا يعني. دكتور، ذكرنا الغرفة الفندقية، أتوقع تسمى سليب لاب. صحيح. بس نشرحها، ما هي السليب لاب؟ ولا يهمك. عندنا هي غرفة مخصصة، هو مختبر، وللمريض تعتبر غرفة، ولكن يعني وراء النافذة هو فعلا مختبر. المريض يجي يتعرف على الطاقم الطبي، يكون هذه غرفتك، سرير ممتاز، دورة مياه أكرمكم الله، كل شيء أموره، كل شيء اللي يبغاه موجود.
يشبك على الويرات، تكون مثبتة على الرأس على الوجه، ويربط في الحزام. الحزام هذا يكون شايله معاه يعني ما راح يعيق حركته، أو يحط في إصبعه حاجة يسميها pulse oximetry. هذا نقيس نبضات القلب ونقيس نسبة الأكسجين، فنخلّيها للشخص هذا نقول له يعني مارس يومك بشكل عادي، مارس ليلتك بشكل عادي، تابع الأشياء اللي تحبها، بس لا جات الساعة 21:00 10:00 قُل لي يالّا هنا ممكن نستعد. نحاول ننام. نستعد. أيوه، بس ننام كل البيانات راح تطلع معانا في السيستم، بناءً على البيانات هذه نقدر نشخّص المرض. جميل جدًا. طيب دكتور، من ضمن العلاجات ذكرت حضرتك جهاز CPAP. ما هو هذا الجهاز وما هو عمله بالضبط؟ شوفي، جهاز السباب هو جهاز مغلق، طيب، ينحط على الفم وعلى الأنف مع بعض ويتسكر عن طريق الوجنتين، بحيث إنه مغلق مع الجهاز التنفس على طول، ما يحصل فيه حاجة إحنا نسميها leak، يطلع من عندها تنسيم ضغط يطلع من الجهاز نفسه، وبناءً عليه إحنا نرفع ضغط الجهاز. فكرة الجهاز إن نزيد الضغط داخل الفم، بحيث ندفع العضلات البلعوم اللي هي العضلات المرتخية المسؤولة عن انقطاع النفس، ندفعها إلى وراء ونخلي مجرى الهواء يكون مفتوح. فهذه فكرة البيباب CPAP ببساطة. فهو جهاز ضغط داخل الفم يحرك عضلات البلعوم على وراء ويفتح مجرى الهواء. جميل جدًا. طيب دكتور، في حضرتك ذكرت إنه في ارتخاء يكون. هذا الارتخاء أنا غير الCPAP لأنه صعب أنا أشيله. جهاز قُلت لي مُغلق، حيكون مرتبط بالأنف أو الفم عشان أقدر أنام مرتاح. مع بعض الأنف والفم. الاثنين مع بعض. إيه. لمّن أصير أنا ما أنام إلا فيه أو يكون جودة نومي أفضل، إمم. إيش أعوضًا عنه خلّينا نقول؟ لأنه في ناس ما يناسبهم الlife style حقهم أو طريقة أسلوب حياتهم ما تناسبهم. كيف أقدر أتعامل؟ صحيح، اللي ما يقدر يستمر على السباب أو يحصل من الجهاز ذيك كتير، طريقة استخدام الشخص هذا، أو إنه متأذي من الجهاز نفسه مو مناسبة تمامًا. عندنا المرحلة الثانية اللي هي ممكن نحط قطعة بلاستيكية داخل الفم، بحيث إنها تدفع العضلات للداخل، عضلات البلعوم، أو إنها نحطها في الفك السفلي بحيث تنزل الفك السفلي وتدفع للأمام بطريقة بسيطة، حتى لو كانت الفتحة نفسها بسيطة أو التقدم بسيط ولكن يؤثر معنا والنتيجة تكون جدًا ممتازة. هذه العلاجات الطبية. إذا لما نروح للعلاجات الجراحية، في طرق كثيرة للعلاجات الجراحية وفي بعضهم إلى الآن قيد الدراسة، ولكن من أفضل الأشياء اللي ممكن يشوفون اللي يسمى اللوز. إذا كانت يعني مؤثرة على مجرى الهواء يشيلون اللوز، هذا 1. 2، إذا كان عندك العصب نفسه المسؤول عن العضلات، ممكن يحطون جهاز صغير يكون محفز لهذا العصب، وهذا العصب يحفز العضلات إنها تشد على نفسها أو ما ترتخي أثناء أوكي. النوم. أوكي. يعني كأنه تمرين عشان تشد العضلة هذه. بالضبط، يعني هو أثناء النوم بس يلاحظون إنه نزل نسبة الأكسجين، الجهاز من نفسه يحفز العصب والعصب يشد العضلات ويفتح مجرى الهواء. وفي الحاجة الثالثة والأخيرة اللي لحد الآن بعد قيد الدراسة ولكنها طريقة فعالة، إنه يسوون عملية للشخص إن الفك السفلي ينزلونه يطلعونه لقدام بطريقة دائمة، ولكن يعطونه مساحة كبيرة يعني بغض يعني مساحة كبيرة عوضًا عن الجهاز المستخدم لتنزيل الفك السفلي أو تقديم الفك السفلي. يعني كأننا نحن بنعالج مشكلة صحية ولكن كأنها تجميلية أيضًا. يعني بيغير تقريبًا. ملامح الوجه شوية. نعم، يعني هذا شر لا بد منه لازم يعني. نبدأ أيوه. فيه، لازم أيوه. نبدأ فيه. طيب دكتور، يعني من حياتك العملية خلّينا نقول، أيوه. إلا ما عدّى عليك مرضى جاهم panic، لأ ما أقدر، إمم. الجهاز، لأ ماني نايم في إمم. المستشفى، لا تنوموني أو كثير. اذكر لنا بعض الأمثلة يعني عدّت عليك. أذكر في مثال، يعني كل ما أتذكر واحد عنده المرض هذا ييجي في بالي على طول. أذكر كنت أثناء التدريب في أمريكا، كنت أنا مسؤول عن الفلور أو الطابق يعني المرضى. فكانت المرضى كل شوي تكلمني تقول: دكتور تعال شوف هذا خفقان قلب ومتعبنا، وإحنا حاطين عليه الجهاز نسميه تليمتري اللي هو يشوف نبضات القلب، معدل نبضات القلب.
فجيت وشفتها مرة ومرتين وثلاثة، وصراحة ما كنت عارف إيش أسوي، يعني كل أدويته جدًا ممتازة، وهو على أدوية جدًا ممتازة. فقلت للممرضة تعالي نروح للغرفة نشوف إيش عنده. فدخلنا الغرفة لقيناه نايم. فقالت لي خلاص نطلع لين نقعد. أول ما فتحنا الباب لين نطلع ولا نسمعها يشاخر. فقلت لها وقفي شوية. فجيت وطالع للجهاز أشوف كم نسبة الأكسجين نزل. هو كان تقريبا 96 97، لما بدأ يشاخر صار 88 87، يعني نزل 10%. أول ما نزل 10% طلعت معنا خفقان القلب بين معنا في الجهاز. فلما شفت أدويته، عنده تقريبا 4 أدوية للضغط، 3 أدوية لانتظام القلب. فقلت له خلاص احنا عرفنا المشكلة الآن. الشخص المصاب في sleep apnea أو انقطاع النفس أثناء النوم عندهم مشاكل كبيرة في تنظيم الضغط وتنظيم ضربات القلب. الحمد لله لما بلغت الطاقم الطبي وكل شيء عدلنا أدويته، أعطيناه سيباب. شفته بعد 3 شهور في اهم. العيادة، جاء العيادة الدكتور وأنا كنت معاه. إمم. فلقيته الآن على دواءين ضغط ودواء واحد لتنظيم ضربات القلب. يعني ممكن تأثّر الأدوية على جدًا. على تأثير المرض نفسه على باقي الأمراض مثل الرجف الأذيني أو الضغط. تلقين في بعض الناس ما إحنا قادرين نسيطر على الضغط، نعطيه 3 أدوية 4 أدوية عشان ننزل الضغط يعني للأرقام المقبولة. ولكن هو فعلًا المشكلة مو بالضغط، المشكلة إنه عنده انقطاع تنفس أثناء النوم. فهذا اللي مسبب عالجنا كل انقطاع المشاكل. التنفس إمم. أثناء النوم، عالجنا ارتفاع الضغط غير مبرر، وعالجنا الخفقان الأذيني. فيعني وكان كبير بالسن، يعني تقريبًا حوالي 70 أو 74 سنة. فيعني قللنا علاجاته، قللنا المصاريف عليه، قللنا يعني أشياء كثيرة. خلاص quality of life أو حياته صارت أفضل. وعادةً الأشخاص اللي ينتظمون في العلاج يلاحظون الفرق، إذا مو بيوم من بكرة يلاحظون الفرق خلال أسبوع. راح يكون أكثر نشاط، المود حقه ممتاز. والسبب بشكل كبير يعود إلى نزول نسبة الكورتيزول، نزول نسبة الأدرينالين، ويعني والهرمونات اللي تعتبر stress hormones أو نعم. هرمونات التوتر. دكتور، اللي يكون عنده انقطاع إمم. في التنفس زي ما ذكرت حضرتك، والمثال إنه ما هو عارف إنه هو عنده انقطاع صحيح، أو ما عنده شريك مثلًا صحيح. ينبهه لهذا الانقطاع، هل يكتشف من أمراض مزمنة؟ يعني يكون عنده أمراض قلب، سكر، ضغط، هذه الأمراض بعدها يكون أدّى هذا إنه عنده انقطاع أدّى لأمراض قلبية مثلًا أو غيرها من الأمراض؟ صحيح، صحيح. عندنا نزول الأكسجين أثناء النوم آآ ينزّله إلى مستويات خطيرة، مستويات ممكن تشوفها فقط في الناس اللي عندهم أزمة قلبية أو جلطة في الدماغ. فهو ممكن يكون من المسببات، نعم. ولكن ليس المسبب ما الوحيد، هو ولكن الرئيسي. ما بالضبط، هو الرئيسي. ولكن يكون من المسببات. وخاصةً الأشخاص اللي عندهم خمول في الغدة الدرقية، اللي عندهم أمراض قلب، اللي عندهم أمراض في الجهاز التنفسي، ينزل لدرجات حرجة 73 74. هذه درجات جدًا نازلة. فيحتاجون علاج في بداية الأمر، يحتاجون علاج حتى نسيطر على هذه الأمراض المزمنة. لأن زي ما ذكرت لك عندي ارتفاع الضغط وعندي الرجف الأذيني، صعب جدًا إنك تسيطر عليها الشخص عنده انقطاع النفس أثناء النوم. إذا ما لازم نعالج انقطاع النفس أثناء النوم عشان نعالج الأشياء الثانية. نعم، نعم. جميل جدًا يا دكتور. دكتور، يعني آمم هل له علاقة شوية بالوراثة أو غيرها؟ أنا شخصيًا كعيلة عندي 3 عندهم انقطاع نَفَس، ومنهم يستخدم الCPAP ومنهم لم يستخدموا يعني إلى الآن، والأعمار حتى متفاوتة. لها علاقة بالجينات أو غيرها؟ ما أعتقد إن انقطاع النفس أثناء النوم له علاقة في الجينات، ولكن له علاقة أكثر في بنية الجسم نفسه. يعني تلقين في عائلة عندهم رقبة طويلة، وفي عائلة عندهم رقبة قصيرة تلقاها مليانة. تلقى الناس في العائلة هذه تلقين السمنة الوسطية أكبر من غيرهم مقارنة في العوائل الثانية. ولكن هو شكل الجسم نفسه يسمح إن انقطاع النفس أثناء النوم يكون موجود. فهو أكثر البنية الجسمانية
أكثر من علاقة جينية. نعم، نعم. طيب دكتور، يعني بما أننا نحن في شهر كريم وشهر مبارك، وقُلت لي إنه يعني يعني قلبة اليوم هذه اللي إيه. حاصلة معانا، والنوم ما بيكون الجودة أفضل شيء. في كثير من الناس اللي يستخدم الهرمون للنوم، يعني أنا أبغى آخُذ منوِّم عشان أضطر أنام عشان أقدر أقوم الصباح، هل بتساعد والّا فيها ضرر كبير؟ هو ما فيها ضرر كبير، هو المادة هي أمينو أسيد، أحماض أمينية اسمها تريبتوفان. التريبتوفان هذا حمض أميني ضروري لإفراز الميلاتونين. الناس اللي عندهم نقص في الميلاتونين ممكن ياخذون التريبتوفان. هو لا يضرك، إذا ما فادك ما راح يضرك، ولكن ما في دراسة أثبتت أن النوم الجيد متعلق في التريبتوفان هذا. ولكن كثير من الناس، أنا حتى بعياتي يعني أنصحهم أقول إذا ما نمت كويس جرب هذا، إذا ما نفعك ما راح يضرك. فهو التريبتوفان موجود، يساعد في إفراز الميلاتونين أو تشكيل الميلاتونين. جميل جدًا. إمم. دكتور، حلقة شيقة الله ومعلومات يسعدك. كثيرة شكرًا. مهمة للكل والجميع، يعني حتى اللي عنده ناس ما هو عارف قدر المعلومات قديش مهم. شكرًا جزيلًا لك شكرًا لك يا يعني أختي. في هذه الحلقة حياك الجميلة. الله. كان معنا دكتور عبد العزيز، شكرًا على هذه المعلومات، والحديث فعلًا كان شيق معك. كنا في هذه الحلقة تحدثنا عن الشخير والعادات وأيضًا انقطاع النفس أثناء النوم. شكرًا جزيلًا لكل اللي تابعنا في هذه الحلقة، سواء مستمعين أو حتى مشاهدين. كنتم في هذه الحلقة في بودكاست ملفات طبيب المقدمة من السعودي الألماني. شكرا لكم، ونعود ونقول شكرا أو نرعاكم كأهالينا.